السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو دي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لابليكاسيون 1، وفي لا فيديو اللي جاي غنحاول نخدم معكم لابليكاسيون 2، ونرجعوا دابا لابليكاسيون 1. وفي لا فيديو اللي فات راه خدمت معكم هاد لا بارتي هادي، خدمت معكم لا ترويزيام بارتي اللي هي لا ديفيزيون بار اكس مو الفا. دونك اش غندير هنايا؟ غادي نحاول نجمع في هاد لابليكاسيون 1 غنحاول نجمع تقريبا كاع هاد البارتي 3 مزيان. دونك في لابليكاسيون شنو عطاونا؟ قالوا لنا اون كونسيدير لو بولينوم بي. عندنا البولينوم بي دو اكس هي 2 اكس على بيسونس 4 بلس اكس على بيسونس 3 بلس اكس موان 3 sur 4. Donc la première question, قالوا لنا montrer que p du x est divisible par x moins alpha. Donc اش غادي ندير هنا؟ غادي نستعمل هاد لا بروبريتي هادي. لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ بان p du x est divisible par x moins alpha فوقاش si seulement si alpha est une racine de polynôme p du x. معنى اخر شنو هي الفا في هذه الحاله؟ عندي داك الشيء اللي نقصنا من اكس. عندي الالفا في هذه الحاله في هذه لابليكاسيون عندي الفا هي ان دومي. مزيان. دونك فوقاش غتكون بي دو اكس؟ اشنو خصنا نمونطري باش تكون بي دو اكس ديفيزيبل بار اكس مو الفا؟ خص تكون هاد ان دومي هادي خصها تكون يون راسين ولا ان زيرو دو بي دو اكس. مزيان. وشنو هو الديفينيسيون تاع الزيرو؟ هو هذا. فوقاش كنقول بان واحد الالفا ايتان زيرو ولا ايتون راسين؟ فوقاش الا كانت ليماج تاعو ايكالا زيرو. نرجعوا دابا نحاول نحسب ليماج تاع ان دومي. اون بي تاع ان دومي. علاش؟ لان ان دومي هي الفا عندي في هذه الحاله ايكالا شنو؟ دونك فيما لقيت الاكس هنا اشنو كتلاحظوا هنا؟ هاد واحد على جوج فين كاينه في البلاصه تاع اكس. دونك غنمشي لهنا فيما لقيت اكس غادي نرومبلاسيها بان دومي. دونك غتعطينا 2 فوا لو تو على بيسونس 4 بلس ان دومي على بيسونس 3 بلس اكس اللي هي ان دومي موان 3 سور 4. قالوا لي هنا مونطري بان ديفيزيبل. دونك ضروري خصني نلقى ان دومي، خصني نلقى ايتون راسين دو بي. دونك ضروري خصك في الكالكول خصك تلقى زيرو. ما لقيتيش زيرو راه شي حاجه ماشي هي هادي، يا انت غلطتي يا لابليكاسيون غلطه. هنايا و هنا غنطبق هاد لا بروبريتي هادي ا على بي تيلكو بي خص يكون ديفيرون دو زيرو. هادي تيكال شنو؟ ا لا بيسونس ان على بي لا بيسونس ان. دونك تعطينا 1 على بيسونس 4 اللي هي 1 على 2 على بيسونس 4 اللي هي 6 بلس 1 غنطبق ميم بروبريتي عطاتينا 1 على بيسونس 3 اللي هي 1 على 2 على بيسونس 3. 2 على بيسونس 3 هي 8 بلس 1 دومي موان 3 سور 4. هنايا غادي نسامبليفي هاد 16 راه هي 8 فوا 2. غادي نسامبليفي دونك غتبقى لنا 1 سور 8 بلس 1 سور 8 بلس 1 دومي موان 3 سور 4. شنو غندير هنايا؟ الا كتلاحظوا معايا شنو هو الدينوميناتور كومان؟ هو 8. دونك غتعطينا 1 بلس 1. اشنو غندير هنا باش نرجعها 8؟ دونك خصني نملتيبلي في شحال؟ فوا 4. دونك غنملتيبلي هنا في 4 وهنا في 4. دونك غتعطينا هنا بلس 4 وهنا شنو هو الدينوميناتور كومان؟ هو 8. دونك خصني نملتيبلي هنا في 2 وهنا في 2. دونك غتعطينا موان 3 فوا 2 اللي هي 6. وهنا 1 بلس 1 لا هي 2 بلس 6 هي 6 موان 6 هي 0 على هي 0. دونك اش غنقول هنا؟ دونك شنو؟ دونك ان دومي مالو est une racine ولا نقدروا نقولوا ايتان 0 دو بي دو اكس. لا بروبريتي شنو كتقول لنا؟ الا كان الفا est une racine الوغ اش ممكن نقول؟ دو ولا بار سويت شنو؟ غنقول هادشي اللي مكتوب هنايا. غنقول بان بي دو اكس مالها اي ديفيزيبل بار شنو؟ بار اكس موا الفا. شنو هي الفا عندي في هاد الكا هادي؟ هي ان دومي. نقدر ندير هنا لي بارونتيز. دونك حنا درنا الريبونس تاع بروميير كيسيون. ندوز دابا لا دوزيام كيسيون. لا دوزيام كيسيون شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا ديتيرمينو هاد البولينوم.
واخا نرجعو بعدا هاد واخا. دونك la deuxième question, d'après la première question, on a شنو عندنا d'après la première question, on a pi du x, on a pi du x est divisible par شنو est divisible par x moins 1 demi, x moins 1 demi. مزيان نرجعوا لا ديفينيسيون تاع هادشي اللي كتبت. لا ديفينيسيون تاع هادشي الوغ حاولوا تبعوا معايا فيكم فين هاد لا ديفينيسيون. تبعوا معايا. كنقولوا بان بي دو اكس اي ديفيزيبل بار اكس موان الفا فوقاش s'il existe un polynôme q du degré n moins 1. دونك هذيك لا ديفينيسيون اش قلت لي الحقيقه تما كاينه لا ديفينيسيون وكاينه بروبريتي. الوغ شنو il existe un polynôme ما درت والو غير عندي هنا عندي هذه اي ديفيزيبل. الوغ اش غنقول il existe un polynôme q اشنو هو الدوغري تاعها تيل كو دوغري دو q دو x ايكال شنو هو الدوغري تاع q هو n موان 1. ولكن شنو هو n راه هو الدوغري تاع بي. هنا في هذه الحاله نرجعوا لهنا شنو هو الدوغري تاع بي. الدوغري تاع بي راه هو 4. الدوغري تاع بي هو هذا هو الدوغري الكبير تاع لي مونوم هو 4. دونك شنو هو الدوغري تاع q هو 4 موان 1 اللي هي 3 تيل كو ولا اي بي دو اكس غتكون كتساوي اكس موان الفا. بمعنى اخر في هذه الحاله غتكون هي اكس موان ان دومي فوا كيو دو اكس. مزيان نرجع دابا لابليكاسيون. لابليكاسيون شنو قالوا لنا هنا في لا كيسيون؟ قالوا لنا ديتيرمينيو دي كالكول اون يوتيليزون 3 ميثود ديفيرون. بروميير ميثود بروميير ميثود غنديرها هي غنمشي ندير لا ديفيزيون اوكليديان. غنمشي ندير لا ديفيزيون اوكليديان تاع بي دو اكس بار اكس موان ان دومي. عندنا بي دو اكس هي 2 اكس على بيسونس 4 بلس اكس على بيسونس 3 بلس اكس موان 3 سور 4. هادشي كامل غنديرو لا ديفيزيون اوكليديان على اكس موان ان دومي. مزيان يلاه غير بشويه شي حاجه ندير لها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى 2 اكس على بيسونس 4 هي 2 اكس على بيسونس 3 اون ديفلوبي. دونك عطينا هي 2 اكس على بيسونس واخا اسمحوا لي عافاكم. دونك بروميير ميثود on a pi du x تيكا. الا رديتو معايا البال في بي دو اكس ما كاينش المونوم دو دوغري 2 كاين المونوم دو دوغري 4 المونوم دو دوغري 3 هو هذا اكس على بيسونس 3 ما كاينش المونوم دو دوغري 2. دوك اش غندير غنخلي لواحد ليسباس ويا خاوي باش ما نتعربش في الحساب. غنخلي شويه خاوي بلاصه المونوم دو دوغري 2 نخليها خاويه بلس اكس موان 3 سور 4. هاد موان 3 سور 4 هو المونوم كونستانت ولا المونوم دو دوغري 0. غندير لا ديفيزيون اكليير على اكس موا الفا اللي هي ان دومي عندي في هذه الحاله. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى 2 اكس على بيسونس 4 قلنا هي 2 اكس على بيسونس 3 وغنديفلوبي هنا 2 اكس على بيسونس 3 اكس هي 2 اكس على بيسونس 4. هنا الموا مع البلوس غتعطينا موا. هنا دو كاينه في النوميناتور وهنا كاينه في الدينوميناتور. دونك غتسامبليفي غتبقى لنا موا اكس على بيسونس 3. واشنو كندير هنا كندير لا ديفيرونس. كاين اللي كيدير واحد الميثود اخرى هنا اش كيدير كيحسب في المثال هنا خرجت لي الموا كنحط العكس كنحط البلوس وفي الاخر ما كنديرش لا ديفيرونس كندير لا سوم. كل واحد كيدير داكشي باش كيرتاح. دير انت اللي بالك حاول تفهموهم انت بجوج. يلا اش غندير دابا لا ديفيرونس علاش هنا لان كنحط داكشي اللي خرج لي غندير لا ديفيرونس. الا كنتي كتحط العكس بحال دابا هنا خرجت لنا موا اكس على بيسونس 3 كاين اللي غيمشي هنا غيحط بلس اكس على بيسونس 3 حط العكس علاش باش في الاخر ما يديرش لا ديفيرونس كيدير لا سوم. مزيان دونك هادي مو هادي مشات.
الموا مع الموا غتعطينا بلس اكس على بيسونس 3 بلس اكس على بيسونس 3 هي 2 اكس على بيسونس 3. مزيان، وهذا الشيء غيهبط بلس اكس وخلي البلاصه تاع المونوم دو دوغري 2 موان 3 سور 4. مزيان، يلا شي حاجه ندير لها ملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى 2 اكس على بيسونس 3 هي بلس 2 اكس او كاري. دونك شحال عطاتينا هنا؟ عطاتينا هي 2 اكس على بيسونس 3. هنا الموا على البلس عطاتينا الموا 2 كاينه في الدينوميناتور، هنا كاينه في المغادي غادي تسامبليفيها تبقى لنا موا اكس كار. وشنو كنديرو لا ديفيرونس. دونك هادي موا هادي مشات، هنا زيرو الموا مع الموا غتعطينا معنى اخر زيرو بلس اكس كاري هي اكس كار. وغنهبط داكشي الاخر فوقاش غنحبس نلقى زيرو. علاش خصني نلقى زيرو؟ لان هادي راه ديفيزيبل بار هادي، دونك ضروري خصني نلقى زيرو. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى اكس كاري هي بلس اكس. دونك اكس فوا اكس هي اكس كاري، البلس مع الموا هي موا غتعطينا اكس سور 2. مزيان، وشنو غندير هنا عاوتاني؟ لا ديفيرونس. دونك اكس كاري موا اكس كاري مشات، هنا الموا مع الموا غتعطينا بلس، غتعطينا بحال هكا، غتعطينا اكس الموا مع الموا غتعطينا بلس اكس سور 2. غادي نوحدو المقام غنعطينا 2 على 2 عطاتينا شحال؟ عطاتينا 3 اكس سور 2. مزيان، وهنا موان 3 سور 4 موان 0 هي موان 3 سور 4. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس وتعطيني هادشي وتعطينا 3 اكس سور 2 هي 3 اكس. لا هي 3 سور 2 بلس 3 سور 2. نتمنى هادشي يكون مفهوم. يلا 3 سور 2 فوا اكس هي 3 اكس سور 2. هنا البلس مع الموا تعطينا موا، هنا 3 سور 2 فوا 1 دومي هي 3 سور 4. تنساوش راه كنديروا لا ديفيرونس، هذا موا لوين ما غيمشي وهذا العدد موا نفسه من اخر يعطينا هنا الموا، هنا البلس غتعطينا زيرو. دونك فينا هي الكيو هي هادشي اللي لقيت هنايا. دونك هذه هي لا بروميير ميثود اللي درت معكم. دابا غندوز للدوزيام و التروازيام. دونك كيو دو اكس ولا قبل غنقول هنا الور غنقول بان بي دو اكس ايكال شنو؟ ايكال هادشي اللي كاين هنا اللي هي اكس مو ان دومي فوا هادشي اللي هي 2 اكس على بيسونس 3 بلس 2 اكس كاري. ديما ملي دير لا ديفيزيون اوكليدين اول حاجه كتب العلاقه، المقسوم كيساوي المقسوم عليه في الخارج زائد الباقي. بلس زيرو. غنرجعوا دابا شنو عندنا؟ شنو هي كيو؟ الكيو راه هي هذيك اللي كاين حدا اكس موان دومي. دونك شنو هي الكيو؟ هي هادشي اللي كاين هنا. دونك كيو دو اكس شنو كتساوي؟ هي 2 اكس على بيسونس 3 بلس 2 اكس كاري بلس اكس بلس 3 سور 2. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك غنمشي للدوزيام ميثود و التروازيام ميثود، خصني نلقى ميم كيو، خصني نلقى نفس الحاجه. دونك غندير لنا دوزيام ميثود. دوزيام ميثود اش كنقول لنا؟ اون دوغري دو كيو دو اكس ايكال شنو هو الدوغري هنايا؟ قلنا هنا هادي شنو هو الدوغري قلنا تاع كيو؟ هو 3. مزيان، دونك الدوغري تاع كيو هو 3. دونك ديك الكيو ضروري غنكون دونك اون ايكال 3. دونك اشنا هي لا فورم جينيرال تاع لي بولينوم دو دوغري 3 هي هادشي اللي غنكتب هنا. دونك ديك البولينوم كيو غادي تكون سيكري سو لا فورم تاع ا اكس على بيسونس 3 بلس بي اكس كاري بلس سي اكس بلس دي. اشنا هو الشرط على ا؟ هنا ا بي هنا بي سي دي خصهم يكونوا دي ريال، ولكن ضروري خص يكون داك لا ديفيرون دو زيرو. علاش؟ لان الا كان ا ايكال زيرو ما غاديش تبقى بولينوم دو دوغري 3، غادي تولي غير بولينوم دو دوغري 2. ضروري خص يكون ا ديفيرون دو زيرو. كوم بي دو اكس. شنو عندنا بي دو اكس؟ هي اكس موان ان دومي فوا كيو دو اكس. مزيان، كوم الور دونك بي دو اكس ايكال شنو؟ اكس موان ان دومي، وغادي نمشي نرومبلاسي كيو بلا فورم تاعها.
هي ا اكس على بيسونس 3 بلس بي اكس كاري بلس سي اكس بلس دي. دابا شنو هو المشكل؟ هو خصنا نحددو ديك ا و بي و سي و دي. اشنو غندير هنايا؟ غادي نحاول ندير هنا نديفلوبي. دونك اكس فوا اكس على بيسونس 3 هي ا اكس على بيسونس 4. اكس فوا بي اكس كاري هي بلس بي اكس على بيسونس 3. اكس فوا سي اكس هي بلس سي اكس او كاري. اكس فوا دي هي بلس دي اكس. وغندوز دابا لموان زان دومي. دوكا تعطينا موان زان من اخر عطيتنا موا ا سور 2 اكس على بيسونس 3 موان بي سور 2 اكس او كاري. ما ندير والو غير كنديفلوبي بموان زان سور 2. دوكا تعطينا موان سي سور 2 اكس او كاري و موان زان سور 2 فوا دي غتعطينا موان دي سور 2. شنو غندير هنايا؟ غادي بحال دابا هنا عندي مونوم دو دوغري 3 و مونوم دو دوغري 3 ضروري خصني نفاكتوريزي باكس على بيسونس 3. دوكا تعطينا اكس على بيسونس 4 بلس وغنمشي غادي نفاكتوريزي باكس على بيسونس 3. غتبقى لنا شحال؟ غتبقى لنا هنا بي وهنا كاينه موا ا سور 2. غندوز دابا الاكس او كاري. كاينه هنا اكس او كاري وكاينه هنا. مزيان. دونك اشنو غادي نفاكتوريزي باكس او كاري ونكتب داكشي اللي بقى اونتر بارونتيز. دوكا تعطينا موان بي سور 2 وغتعطينا هنا موان سي سور 2. من هادشي يكون فوق. اشنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا المونوم كونستونت اللي هو شحال؟ لا قبل بعدا كاينه هنا دي اكس. لا عفاكم شي حاجه ماشي هي هذيك. سمحوا لي عفاكم هنا غتعطينا غير ما كايناش او كاري هنا. سمحوا لي عفاكم هنا ما كايناش او كاري. دوك عطينا ا اكس على بيسونس 4 بلس هنا كاينه اكس على بيسونس 3 غادي نفاكتوريزيها. عطينا اكس على بيسونس 3 لو تو فاكتور تاع شنو؟ عطينا هنا بي وعطينا هنا موا ا سور 2. مزيان. بالنسبه لاو كاري كاينه هادي مع هادي. او كاري كاينه هادي مع هادي. دوك غنفاكتوريزي باكس او كاري. عطينا شحال؟ سي وهنا شحال؟ موان بي سور 2. مزيان. هنا بالنسبه للمونوم دو دوغري 1 كاينه هادي وكاينه هادي. دوك غادي نفاكتوريزي باكس. غتعطينا بلس دي موان سي سور 2 لو تو فاكتور دو اكس. وكاين المونوم كونستونت هو موان دي سور 2. مزيان. مزيان. حاولوا تتبعوا معايا فيكم هنا. ضروري ملي غتوصل لهنايا ضروري خصك تفاكتوريزي بلي مونوم. خصك تفاكتوريزي بحال دابا هنا كاين المونوم دو دوغري 3 وكاين المونوم دو دوغري 3 ضروري خصك تجمعهم. مزيان. يلا رجعوا معايا دابا للبي. دابا البي هنايا دابا هنا عندي ليغاليتي تاع جوج تاع لي بولينوم. هادي بولينوم دو دوغري 4 وهادي بولينوم دو دوغري 4. دابري لا ديفينيسيون تاع ليغاليتي تاع دو بولينوم عندنا جوج تاع لي كونديسيون خصهم يكونوا دو ميم دوغري. هادي راه هادي البي راه دو دوغري 4 هي مزيان. وهادي حتى هي راه بولينوم دو دوغري 4. مزيان. هذا هو الشرط الاولاني. والدوزيام كونديسيون شنو هما؟ لي مونوم دو ميم دوغري. المونوم بحال دابا هنا كاين المونوم دو دوغري 4 وهنايا البي دو اكس راه فيها المونوم دو دوغري 4. خصهم هذوك لي كويفيسيون يكونوا متساويين. يلا تبعوا معايا دابا. اشنا هو المونوم دو دوغري 4 تاعنا؟ هو ا. خص يكون هنا كندوي على الكويفيسيون. الكويفيسيون تاع المونوم دو دوغري 4 هو ا. خص يكون كيتساوى مع الكويفيسيون تاع المونوم دو دوغري 4 في البي. غنرجعوا للبي. اشنو هو الكويفيسيون هنايا؟ هو 2. دونك ضروري ا خص يكون كيساوي 2. اشنو هو الكويفيسيون تاع المونوم دو دوغري 3؟ هو بي موان ا سور 2. ضروري خص يكون كيتساوى مع الكويفيسيون هنايا تاع المونوم دو دوغري 3 اللي هو شحال؟ اللي هو 1. شنو هو الكويفيسيون هنا؟ راه هو 1. مزيان. اشنو هو الكويفيسيون تاع المونوم دو دوغري هنا 2؟ هو سي موان بي سور 2. خص يكون كيساوي شنو هو الكويفيسيون هنا؟ ما كايناش اكس او كاري معنى اخر الكويفيسيون هو 0. ردوا البال لهادي. مزيان. هنا شنو هو الكويفيسيون؟ هو دي موان سي سور 2. خص يكون كيساوي هنا الكويفيسيون. شنو هو الكويفيسيون تاع اكس هنا؟ هو 1. مزيان. وخص يكون موان دي سور 2. اشنو هو هذا هو المونوم كونستونت. خص يكون كيساوي هنا المونوم كونستونت. هنا المونوم كونستونت هو موان 3 سور 4.
دونك الور يلا نحاول نجبدو نلقاو ا و بي و سي و دي. دونك ا ايكال 2. انا شحال كتساوي البي؟ البي خصها تكون كتساوي غتعطينا هي 1 وغنرجع هذا تعطينا ا سور 2. اشنا هي ا؟ هي 2 سور 2. 2 سور 2 راه هي 1 بلس 1 هي 2. مزيان. اشنا هي سي؟ واخا دونك نجبدو من هنا سي. دونك سي شحال كتساوي؟ غنرجع تعطينا هي بي سور 2 اللي هي 2 سور 2 اللي هي 1. مزيان. واشنا هي دي؟ دي غادي تمشي الموا مع الموا. مزيان. وغنديوها جوج الموا مع الموا غتمشي وغنديوها جوج غتولي هي 6 سور 4. 6 سور 4 راه هي 3 سور 2. غنختزل بالدو مع الدو. نتمنى هادشي يكون مفهوم. نشوف واش غنلقاو ميم داكشي اللي لقيناه قبيله في لا كيسيون اللي قبل. دوك اشنا هو الا هو 2. اشنا هو البي؟ البي هو 2 ها هي. اشنا هو سي هو اشنا هو الكوفيسيون تاع اكس هو 1. واشنا هو دي؟ دي هي 3 سور 2. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. هذه هي الدوزيام ميثود. غنمشي معكم دابا لا تخوازيام ميثود. اسمحوا لي عافاكم ناخذ ورقه جديده. دونك باش نديتيرميني الكيو اون اوتيليزون لا تخوازيام ميثود غادي نتبع هادشي. شنو هو الراسي اللي لقينا هنايا؟ هو ان دومي. عندنا الفا هي ان دومي. عندنا الفا هي ان دومي. شنو غندير هنايا؟ غندير اون بي دو اكس وغادي نقص منها بي تاع ان دومي ايتيكال. نورمالمون خصني ندير ايكال هنا ما غيبقاش ليا ليسباس. مزيان. غتعطينا شنو هي بي دو اكس؟ هي 2 اكس على بيسونس 4. حاولوا تتبعوا معايا فيكم. بلس اكس على بيسونس 3 بلس اكس موان 3 سور 4. غندير الموا وغنمشي نعوض فيما لقيت هنا. بي تاع ان دومي راه هي 0. ما ديرش ليا هنا 0 لا سير عوض. من اخر غنعوض بهادشي اللي كاين هنا. ما تقولش لي راه هي 0 ولا ما تحسبش ما تحسبهاش خليها. دوك عطينا فيما لقيت هذه بي ان دومي. دوك عطينا هي 2 حاول تعوض بلا ما تحسب. غير عوض بلا ما تحسب هادشي. راه الا حسبتي ما غاديش يبغي يخرج لك داكشي. لا عوضها غير عوض ما تحسب ما والو. هذه هي بي تاع ان دومي. دوك عطينا هي 2 فوا ان دومي على بيسونس 4 بلس ان دومي le tout à la puissance 3 plus 1 demi moins 3 sur 4. ما تحسبهاش. مزيان. يلا دابا هنا غنبدا نشرب ديك الموا. دوك عطينا 2 اكس على بيسونس 4 وغنجمعها مع لا بيسونس 4. غنجمع هادي مع هادي. غنكتب هادي حدا هادشي هادي حدا هادي هادي حدا هادي وهادي حدا هادي. دونك ما تنساوش ولكن ما تنساوش هاد الموا. دونك عطينا موان 2 فوا شنو ما تحسبهاش. مزيان. بلس اكس على بيسونس 3 ها هي. وغندير هنا ما تنساوش هاد الموا هادي موان 1 سور 2 لو تو على بيسونس 3. غندوز دابا بلس اكس وغتعطينا هنا ان دومي غنجمعها مع هادي. ولكن ما تنساوش هاد الموا موان 1 سور 2. وهنا غتعطينا موان 3 سور 4. هاد الموان 3 سور 4. هنا الموا مع الموا تعطينا بلس 3 سور 4. مزيان. هادي مع هادي غتمشي. مزيان. هنا عندي الدو غادي نفاكتوريزي بها. شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا هي اكس على بيسونس 4 موان 1 دومي لو تو على بيسونس 4 بلس اكس على بيسونس 3 موان 1 sur 2 le tout à la puissance 3 plus x moins 1 sur 2. مزيان. حنا اش غندير؟ غادي نمشي ابليكي هاد الفورميل هذا. عندنا a à la puissance 4 moins b à la puissance 4. نقدر نكتبها هي a au carré le tout au carré
هاد البي على بيسونس 4 غنكتبها هي بي او كاري لو 2 او كاري. دابا عندي اكس او كاري موا ايكغيك او كاري، عندي هذه هي اكس وهذه هي ايكغيك، دونك شحال كتساوي اكس او كاري موا ايكغيك او كاري؟ هي شنو؟ هي اكس موا ايكغيك، ها هي اكس موا ايكغيك لو تو فاكتور تاع شنو؟ اكس بلس ايكغيك، عطاتينا ا كاري، هذه هي اكس وشنو هي ايكغيك؟ هي هادي. مزيان، شحال كتساوي هادي؟ ا او كاري موا بي او كاري، هي ا موا بي لو تو فاكتور تاع ا بلس بي، وعاد غنعوض هذه هي ا كاري بلس بي كاري. غنمشي لهادي، هادي ا على بيسونس 3 موا بي على بيسونس 3، هادي راه معروفه شحال كتساوي، هادي راه ايدونتيتي ماركابل درناها في الكور تاع لي زونسومبل. دونك عطاتينا هي ا موا بي لو تو فاكتور تاع ا او كاري بلس ا بي بلس بي او كاري. ردوا البال ما كايناش دو هنايا. مزيان، دونك اش غندير هنايا؟ نخلي هادشي بحال هكا، ندوز لورقه اخرى نحاول نكمل معكم. دوكا تعطينا هنا 2، واخا نحاول نخلي غير داكشي اللي غنحتاج. مزيان، نتمنى يكون كيبان لكم هادشي مزيان. يلا غادي نابليكي دابا هادشي، غنمشي هنا عندي اكس على بيسونس 4 موا 1 دومي، دابا غناخد اكس هي ا وغناخد بي هي 1 دومي وغنطبق هادشي، غنطبق هاد القاعده هادي. دونك شحال عطاتينا؟ عطاتينا 2 فاكتور تاع ا موا بي، عطاتينا هي اكس موا 1 سور 2. مزيان، ولكن خصني نكتب هادشي فاكتور تاع اكس بلس 1 دومي، الله وصلت لهنا فاكتور تاع اكس او كاري بلس بي كاري. نتمنى هادشي يكون مفهوم. هنا عندي غتاخد اكس هي ا وغتاخد بي هي 1 سور 4 وغادي تطبق هادي. دوكا تعطيني اكس موا 1 دومي، هادي هي ا بي، عندي ا هي اكس وعندي بي هي 1 دومي. فين ما لقيتي اكس غتعوضها، فين ما لقيتي ا غنعوضوها باكس، وفين ما لقينا بي غنعوضوها ب 1 دومي. مزيان، غنمشي دابا لهادي بلوس، نورمالمون خصني نكتب هادشي سطر واحد، ولكن هنا ما غيكفينيش البلاصه. بلوس هادي شحال كتساوي اكس على بيسونس 3 موا هنا، هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا. دابا غتاخد ا هي اكس وغتاخد بي هي 1 دومي وغتطبق هادشي. دوكا تعطينا اكس موا 1 دومي لو تو فاكتور تاع اكس او كاري بلس البرودوي غتعطينا هي اكس فوا 1 سور 2 بلس شنو 1 سور 2 لو تو او كاري. وما تنساوش بلس هادي بلس مزيان. ابليكي دابا لي بروبريتي دابا مزيان. دابا عندي هنا اكس موا 1 دومي هنا وعندي هنا وعندي هنا، غادي نفاكتوريزي بها وغنكتب داكشي اللي بقى. علاش فاكتوريزي؟ لان كاين هنا وكاين هنا وكاين هنا. يلا اش غندير دابا؟ غادي نحيدها لان فاكتوريزي بها، حيدها وكتب داكشي اللي بقى. غتبقى لك 2 فاكتور تاع اكس بلس 1 دومي فاكتور تاع اكس او كاري بلس، دابا تقدر تحسب مزيان. هنا ملي غتفاكتوريزي شحال غيبقى؟ غتبقى لك بلس هادشي اكس او كاري بلس اكس سور 2 وهنا بلس عطاتينا 1 سور 4 وهنا فاكتوريزي. دونك شحال يبقى؟ تبقى بلس 1. دوك عطاتنا هي اكس موا 1 دومي. يلا شنو غندير دابا؟ غنحسب دابا. ملي غنحسب هذيك هي الكيو، هادي ملي هادشي اللي اونطر هاد المعقوفات هذيك هي كيو. دوك تعطينا هنا شنو غندير هنا؟ دوك نحاول نشر. دوك تعطينا 2 فوا اكس واخا نشر. دوك تعطينا هنا 2 فوا اكس هي 2 6 بلس هنا 2 فوا 1 دومي غادي تختزل 2 غتبقى لنا بلس 1. هادشي كامل فاكتور تاع اكس او كاري. هنا تعطينا 1 سور 4 بلس اكس كاري بلس اكس سور 2. هنايا تقدر تحسب ولا ماشي مشكل نحسبو. دوكا تعطينا هاد الان رجعها هي رجع نوحد المقام، هي 4 سور 4 4 بلس 1 تعطينا هي 5 سور 4. مزيان. يلا 2 اكس فوا اكس كاري هي 2 اكس على بيسونس 3. 2 اكس فوا 1 سور 4 عندي هنا 2 كاينه 2 غادي تختزل غتبقى لنا بلس اكس سور 2. نتمنى تكونوا فهمتوا.
2x فوا x كاري هي 2x على بيسونس 3. علاش؟ لان كاينه x على بيسونس 1 هنا كاري، هنا كاينه غندير هنا 2x فوا 1 سور 4، هنا كاينه 2 وكاينه 2 غتختزل واحد 2، دونك غتبقى لنا x سور 2. مزيان، غندوز دابا بلس 1، دونك 1 فوا x كاري هي x كاري، 1 فوا 1 سور 4 هي 1 سور 4 بلس x كاري بلس x سور 2 بلس 5 سور 4. دونك هنا 2x كاري ما كاينش معاه من التجمع، دونك غتبقى لنا 2x على بيسونس 3 لا يا ودي على بيسونس 3. هنا x كاري بلس x كاري هنا هي 2x كاري، هنا x كاري مع x كاري هي 2x كاري. غندوز دابا المونوم دو دوغري 1 x سور 2 بلس x سور 2 هي 2x سور 2 بلس 2x سور 2. مزيان، وهنا سور 4 هنا سكات دونك غتعطينا بلس 6 سور 4. علاش؟ لان عندي هنا ميم دينوميناتور غندير 5 بلس 1 اللي هي 6، دونك غتعطينا هي 2x على بيسونس 3 بلس 2x كاري. هنا 2 مع 2 غتمشي غتعطينا بلس x، وهنا غادي تسامبليفي تعطيك هي 3 سور 2. ودونك فينا هي الكيو؟ هذه هي الكيو. دونك بميم ميثود بميثود ديفيرون لقينا عاوتاني الكيو نفس داكشي اللي لقينا قبيله. هاد الكيو راه هي هادي اللي لقينا في لا بروميير ميثود، هي هادي 2x على بيسونس 3 بلس 2x كاري بلس x بلس 3 سور 2. نتمنى هادشي يكون مفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون 2، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.